السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم اشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. هذا الدرس هذا إن شاء الله غادي يكون هو ديال réduction et expansion de la phrase، يعني كيفاش ممكن نرجعوا واحد لا phrase réduite ولا ممكن نرجعوها enrichie. إذا هذا الشيء اللي غادي نشوفوه في هذا الدرس هذا اللي عندنا في الكتاب المدرسي، قلنا ميز ابرونتيساج اون فرونسي. إذا غادي نحاولوا نقراو هاد لي phrase اللي عندنا ولا هاد لي فراز اللي عندنا في جوبسيرفي جو ديكوفر، ونحاولوا نجاوبوا على الأسئلة، نحاولوا نمشيو مع الأسئلة ديال الدرس تنساليهم للآخر، ونحاولوا نفهموا القاعدة شناهي ديال كيفاش ممكن نديروا لا ريدكسيون و ليكسبانسيون ديال اون فراز. إذا نبداو نقراو لا فراز أ: رامي a mangé. La phrase B: Rami a mangé des pastillas à Agadir. La phrase C: Le train est parti. La phrase D: Le train est parti de la gare de Fès pour aller à Marrakech. كما تشوفوا في هاد لي فراز هادو كاملين، لا فراز A هي لا فراز B ولا فراز C هي لا فراز D. غير هي لا فراز A غادي تلاحظوا بأنها قصيرة ولا فراز B هي طويلة، نفس لا فراز. ولا فراز C قصيرة، لا فراز D طويلة. إذا كما تلاحظوا في هاد لي فراز هادو هما اللي تنسميهم حنا لي فراز ريدويت ولي فراز étendu ولا enrichi. إذا نمشيو لافراز أ: رامي أ مونجي. رامي أكل، يعني جملة صحيحة فيها كما كنقولوا فعل وفاعل، يعني رامي أكل، يعني لافراز صحيحة. مينيمال قصيرة كافية. بالنسبة لافراز بي شديناها درنا رامي أ مونجي كلا شنو دي باستية، إذا زدناها ان كومبليمون دوبجي ديريكت وزدناها اكادير، يعني زدناها لو ليو ان كومبليمون دو ليو. اذا زدناها حاولنا نغنيو هاد لافراز هادي بدي كومبليمون باش نحاولوا نردوها طويله شويه. نمشيو لافراز سي: لو تران اي بارتي. التران غادر، اذا جمله صحيحه مينيمال. مشينا قلنا لو تران اي بارتي دو لا غار دو فاس، زدناها واحد un complément d'objet indirect. إذا le train est parti de la gare de Fès pour aller à Marrakech، يعني pour aller à Marrakech باش يمشي لمراكش. إذا حاولنا نونغيشيو هاد لي فراز هادي كذلك بدي كومبليمون. إذا ممكن لا فراز ممكن نديرو ليها لا ريدكس هاد لونغيشيسمون ديالها، سوا ممكن نديروها بهاد لي كومبليمون، سوا ممكن نديروها بزاف ديال الحوايج اللي ممكن نزيدو عليها دي كومبليمون هاد لي كومبليمون سوا دوبجي ديريكت ولا انديريكت ولا دو ليو ولا دو طون، ولا ممكن نزيدو عليها لي كومبليمون دو نون ولا دي زادجيكتيف، سوا دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبي ولا ايبيتيت. يعني هادشي باش ممكن نغنيو واحد لا فراز، ولا ممكن نزيدوها كذلك تنغنيوها بواحد لي بروبوزيسيون ولا لي بروبوزيسيون غولاتيف اللي نديروهم مع كو ولا كي. اذا هذا المهم غادي نحاولوا ان شاء الله ندوزو جي مانيبيلي جي ريفليشي. قال كي لي لا ديفيرونس اونتر لا فراز ا اي لا فراز بي. اذا شنو هي لا فراز ا ولا شنو هي الفرق بيناتهم؟ ديجا قلناها، قلنا لا فراز ا اي مينيمال يعني قصيره، ولا فراز بي اي بلو لونغ هي طويله. اذا الي اونريشي ايتوندي يعني هي غنيه طويله. نمشيو للسؤال الثاني. قال كيلي لا فراز كي دون لو بلو دانفورماسيون. شنو هي الجمله اللي تعطينا بزاف ديال المعلومات؟ اولا بي. اذا لا فراز بي. اذا لا فراز بي. Troisième question قالك que peux-tu remarquer pour les deux autres phrases؟ هادوك سي و دي شنو تتلاحظ فيهم؟ حتى هما كذلك نفس العملية عندهم. لا فراز سي دون موان دانفورماسيون كو لا فراز دي، يعني فيها تعطينا أقل ديال المعلومات ماشي بحال لا فراز دي. إذا السؤال الرابع قالك لا فراز أ et la phrase C ont-elles un sens؟ لا فراز أ و سي واش عندهم شي معنى؟ عندهم معنى. إذا واخا هما مينيمال ولكن عندهم معنى، إذا نكتبو وي. Cinquième question قالك qu'a-t-on ajouté dans les phrases B et D؟ شنو تزاد في les phrases B و D؟ إذا شنو قلنا تزاد؟
تزادوا بزاف ديال الحوايج باش عطاونا بعد باش يبينوا لنا بزاف باش يبريسيزيو مزيان ويعطيونا بزاف ديال المعلومات. إذا les phrases B et D sont beaucoup plus riches. Ils apportent plus d'informations يعني تيعطيونا بزاف ديال المعلومات يعني. إذا دابا غادي نحاولوا إن شاء الله ندوزو لجو مونطرين، غادي نحاولوا قبل ما ندوزو للقاعدة غادي ندوزو لجو مونطرين نخدموها. إذا قالك on tourne les phrases qui ne peuvent pas être réduites، غادي نحاولوا ندوروا على لي فراز اللي ما يمكنش نرجعوهم قصارين. نمشيو لا فراز A. Le joli téléviseur est accroché au mur du salon. إذا هاد لا فراز هادي ممكن نرجعوها غير دويت ولا لا؟ ممكن نقولوا غير لو تيليفزور اي اكروشي او مور. داك لو جولي و دو صالون، ما جولي هو سي ان ادجيكتيف زدناه تما، دو صالون سي ان كومبليمون دو نون زدناه، يعني ممكن نحيدوهم تبقى الجملة صحيحة يعني. هادي ما غاديش ندوروا عليها بحيث نقدر نرجعوها غير دويت. نمشيو لا فراز بي. لي غارسون ام لي كونسول. واش ممكن نقولوا غير لي غارسون ام أطفال يحبون؟ ما يمكنش بحيث يحبون ماذا يعني ما نقدروش نرجعوها غير دويت. إذا غادي ندورو على هاد لافراز هادي. لافراز سي لو تران à grande vitesse roule à toute allure. إذا شنو غادي ممكن نرجعوها؟ ممكن نقولو لو تران roule à toute allure، يعني داك à grande vitesse ما كاين لاش نديروها، ممكن نحيدوها كاع. إذا نمشيو لافراز دي. L'ordinateur est indispensable. ممكن نقولوا غير l'ordinateur ولا ولا est indispensable ما يمكنش، يعني ضروري خصنا نقولوا l'ordinateur est indispensable. إذا غادي ندوروا على هاد لا فراز هادي. نمشيو للسؤال 7 قالك encadre les phrases minimales. غادي نحاولوا نونكادريو لي فراز اللي قصارين. إذا لا فراز A. À l'aéroport le passeport est indispensable. إذا هاد لا فراز هادي ولا لا؟ إذا لا، ما غاديش نكادريوها. لا فراز بي. on écrit غادي نكادريوها. لا فراز سي. les passagers se bousculent. إذا حتى هي غادي نكادريوها مينيمال. دي ليلى اي اوتيس حتى هي غادي نكادريوها الى مينيمال. نمشيو للجوغوتيان قالك اون فراز مينيمال نو كومبورت كو لي مو اسونسييل، يعني تتكون فيها غير لي مو اسونسييل. اكزومبل il voyage sujet plus verbe ولا tu fêtes ton anniversaire sujet plus verbe plus complément essentiel. Une phrase étendue est une phrase à laquelle on a ajouté des groupes compléments pour la rendre plus précise، يعني تنزيدوها واحد المجموعة ديال لي compléments. Exemple chaque année، يعني عندنا le temps le lieu. Chaque année à Salé on décore avec soin la manière les grands cierges، يعني ممكن نقولوا غير on décore les grands cierges صافي ونحبسو، يعني بلا ما نزيدو داك لي كومبليمون ديال لو طون لو ليو لو ديال لا مانيير باش نردوها بلو étendue. إذا نحاولو دابا ندوزو إن شاء الله السؤال الثامن. قالك réduire les phrases en supprimant le plus de compléments possible، يعني غادي نحاولو نديرو هاد لي فراز هادو نرجعوهم قصارين ولكن نخليو يكونوا عندهم معنى، ما يمكنش نخليوهم بلا معنى. إذا A. Demain elles prendront l'avion pour aller à Ouarzazate. إذا شنو غادي تولي لنا؟ Elles prendront l'avion. La phrase B. Tous les jeudis après l'école nous partons à la campagne. إذا شنو غادي تولي لنا هنايا؟ غادي تولي لنا nous partons à la campagne. La phrase C. Hier, les enfants ont fait leurs valises pour partir en colonie de vacances. إذا شنو غادي تولي لنا هنايا؟ غادي تولي لنا les enfants ont fait leurs valises. السؤال 9 قالك ajoute des groupes compléments pour former les phrases étendues. إذا عندنا هاد les phrases هادو مينيمال غادي نحاولو نزيدوهم باش نغنيوهم، نزيدوهم un groupe des mots. إذا les oiseaux chantent sur les branches des arbres. Les oiseaux chantent sur les branches des arbres. إذا غادي نمشيو la phrase B. Papa se rend à son travail. إذا papa se rend à son travail. شنو ممكن نزيدوها باش نردوها
أكثر غنى ولا باش نغنيوها، إذا شنو ممكن نديرو ليها؟ ممكن نديرو Papa se rend tous les jours à son travail à 7 heures du matin. إذا ممكن نردوها بحال هكذا باش نغنيوها بدي كومبليمون باش نردوها ما نخليوهاش قصيرة نردوها طويلة. إذا نمشيو لجو ميفالو سؤال 10 قالك encadre les phrases minimales. إذا غادي نحاولو نونكادريو غير لي فراز لي قصار. إذا chaque dimanche il va au zoo avec ses amis. إذا هاد لا فراز هادي ماشي مينيمال ما نونكادريوهاش. لا فراز بي اون ترافاي مينيمال نونكادريوها. لا phrase c'est les feuilles tombent minimal نكادريوها. La phrase D ce soir Salim et Nabil vont au restaurant. إذا زايدين داك ce soir ما نكادريوهاش ولكن أنا غلطت تما معرفتش. إذا هادي راه ما خاصكمش اونكادريوها. هادي راه ما خاصكمش اونكادريوها. هادي راني أنا غلطت ودرت ليها اونكادر حيت عندنا ce soir زايدين ce soir هادي زايدة إذا ما غاديش نونكادريوها. إذا ندوزو لا phrase ندوزو ل11 quelques réduit ces phrases pour les rendre minimales. عندنا les dromadaires avancent en petits groupes paisibles sur un océan de sable. إذا غادي نردوها هاد لي phrases minimales. إذا شنو غادي نقولو les dromadaires avancent. B les enfants s'amusent sur le sable chaud de la plage. إذا شنو غادي تولي لنا les enfants s'amusent. La phrase C une fois par semaine Salim joue au football avec ses amis. إذا شنو غادي نقولو؟ غادي نقولو Salim joue. Ajoute des groupes compléments ولا ممكن نقولو سليم جو وفوتبول. يعني حنا قالك هنايا غادي نحاولو نخليوها بلو مينيمال ولكن يبقى عندها ان سونس. ممكن غير سليم يلعب راه كافية ولكن ممكن تقولو حتى سليم جو او فوتبول حتى هي راه صحيحة. إذا سؤال 12 ajoute des groupes compléments pour former des phrases étendues. إذا هادو لي phrases مينيمال غادي نحاولو نردوهم étendues. J'ai voyagé شنو غادي نديرو؟ Hier j'ai voyagé avec mes frères et mes sœurs. La phrase B les hôtels sont complets. إذا ممكن نديرو pendant cette période de vacances tous les hôtels de cette ville sont complets. إذا هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم اللي كان عندنا. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي هاد ليكسبونسيون ولا ريدكسيون ديال اون فراز. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد ديال عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتينا على الفيسبوك ولا انستغرام. غادي تلقاو الروابط ديالهم اسفل لا فيديو في صندوق الوصف وان شاء الله غادي نحاولوا نلبيو لكم الطلب في اقرب وقت ممكن. الى هنا استودعكم الله والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.